السلام عليكم الخوت، صباحكم مبروك، تحياتي لكم الخوت. راه مباشرة من السوق الخميسي الحجاج الواد مراح، اقليم سطات، بتاريخ 15 شهر 6 2023. ما تنساوناش والله like ديالكم، بارطاجوا هذا الفيديو. كنشكروا كاع المشاهدين اللي كيتبعونا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. خيرات تبارك الله اليوم من مزابه الخوت. شوفوا معنا الاثمنه وشوفوا السوق اليوم الخوت. داخل الشاري كيشري وعلى الجهد الخوت، والثمن راه كاين والمليح راه كاين تبارك الله. وتحياتي لكم والله يسخر لكم الخوت، الله يسر الامور. تبارك الله عليكم على المجهودات ديالكم، بلا like ديالكم يديروا متابعه. الله يسخر لكم الخوت، تحياتي لكم كبيره، الله يسر الامور. مرحبا، شحال دايز اخويا؟ 70,000. غادي للعيد ان شاء الله ياك، باقي سنين الحليب تبارك الله. كازا ياك؟ ان شاء الله. يسير الله يسخر لكم. 70 الخوت، 3500 درهم، الله يبارك. باقي سنين الحليب، خيرات تبارك الله، مليح. اللهم بارك الخوت، خيرات تبارك الله، سير الله يسخر لك. اللهم بارك الخوت، خيرات تبارك الله، المليح المليح تبارك الله الخوت، الله يبارك. شحال داز هاد الخيرة كاسكيطه؟ شحال داز اخويا؟ 96 تبارك الله، 96,000 الخوت، مليح. شحال هي كاينه من حولي اخويا؟ 10. 20 10. مرحبا مرحبا اخويا، 96 10 الحواله باش دازو، الله يبارك. مليح مليح تبارك الله، سير الله يسخر لكم اخويا، الله يجيب لكم التيسير. مليح تبارك الله. شحال عاطينا؟ سعيد 90 4500 درهم الخوت اللي عاطين 90,000، 4500 درهم اللي عاطين. في هذا الخير تبارك الله 90. ولا مليحة تبارك الله الخوت، الله يبارك. مليحة اللهم بارك الخوت، 90 الخوت، 4500 درهم. 90 اللي معطية الخوت. سير الله يسخر لكم اخويا. خيرات تبارك الله الخوت، الله يبارك. السلام عليكم، كي داير؟ بخير، امور هانيه، المليح تبارك الله. ما شحال عطاوكم اخويا في هذا الخير؟ 98 جملة، 98 الخوت جملة، 4900 درهم الخوت. المرقد ديال هذا الخير مع منين اخويا؟ مزابه سيدي حجاج، عندنا واحد ديال هنا. والسنة دايرة في السنة اخويا؟ 92 الحليب تبارك الله، هاد 92 الحليب راه 98 الخوت، ميقل الجوج، سلعه صافية العيوب تبارك الله، المليح اللهم بارك. وكداير السوق اليوم؟ كاين الثمن ياك؟ لا مليح كاين والثمن كاين اليوم تبارك الله، والناس كتشري. لا العياد اليوم داخل العياد الخوت، اليوم راه داخل العياد، السوق مزيان والثمن راه كاين الخوت. سير الله يسخر لك اخويا، كنشكروك. خيرات تبارك الله الخوت، الله يبارك. ما شحال عطاوكم اخويا هنا؟ شحال عطاوك العميم؟ اللي عطا ما 96 ياك، 96 الخوت، 4800 درهم. كاينين هما خمسة الحواله، فيهم فراطه يسير جوج فراط، قاعد اياه جوج فراطيس وثلاثة بقراونهم. المرقد منين اخويا؟ من سيدي حجاج ولاد مراح. وكي داير السوق اليوم؟ بنتي لقى شاد المليح وباقي ما بعتيش. قول ما كاينش موالي. تبارك الله تبارك الله. ولات اللهم بارك، خيرات تبارك الله. ولا مليح. مرحبا مرحبا، غادي ندوزوهم ان شاء الله. قلت لك اخويا، واش دابا واش الثمن اللي كاين فيهم ولا الشاري اللي ما كاينش؟ الشاري ما كاينش، الثمن تا هو راه ما كاينش. بالنسبة للعلف، ولكن الناس دراوش راه قايس عليهم الثمن ليهم الله، هذا الشيء اللي كاين. سير تبارك الله عليك اخويا، كنشكروك، تحياتي لكم. انا اخويا المليح المليح تبارك الله. شحال عطاو ديال 100؟ هذا 102، 5100 درهم. اللي من ليه 110، باقي ما تباعوش ياك؟ هادو قلتي المرقد منين؟ ريما. ريما، قولا قراب القيصر الخوت، ريما تبارك الله. وكي داير السوق اليوم؟ السوق واقف ياك؟ خروج شوية ثقيل ولا الخروج شوية ثقيل؟ والثمن كي داير الثمن اليوم؟ الثمن كاين، الثمن راه باقي شاد، والسلوك شوية ثقيل، السلوك ثقيل. داخلش مليح بعدا اليوم؟ لا المليح خير موجود ياك؟ وسير تبارك الله عليك اخويا، كنشكروكم، تحياتي لكم. خيرات تبارك الله الخوت، الله يبارك. شحال عطاوك هنا بالحمر؟ شحال عطاوك؟ 82 ياك؟ اللي معطيه تبارك الله 4100 درهم الخوت، 82 الف. هذا الخير ثلاثة الحواله 4100 درهم. واش كاينه ولا ما كايناش؟ ايوا واش شتيش؟ 82 تبارك الله. وشحال عطاوك في هذا الخير؟ هذا الخير تبارك الله شحال؟ سلعه ديال الدراوش. مرحبا مرحبا اخويا. المعطى. هذا صديق. المشرية ب 47. 47، 2350 درهم. هذه الخوت السلعة ديال الدراوش، الله يبارك، 47000، 2350 درهم. هذه هي ارخص وحده في السوق ياك؟ اييه هذه ولكن راه ماشي سردية d'origine. اه سردية d'origine، وما باغيين. لا. يخليو احوال الغلم. الله يرحم لك الوالد، العيد الاضحى هذه. ولكن عطيني دابا واش ملقحة من السردي ولا بالجعديه؟ سردية من سردي ومواد حمراء الروس ومخلطة. مخلطه، سلعه مخلطه. سير الله يسخر لك، الله يجيب لكم التيسير. هي رسمية. رسمية. كاينه السمونيه تبارك الله، خيرات تبارك الله الخوت، الله يبارك المليح. شحال عطاوكم؟ 92 ياك؟ 92 تبارك الله، حواله مليحة الخوت، الله يبارك، 4600 درهم الخوت، 92. هي شحال كاينه من حولي يا خوت؟ كاينه 16، 15، 15 تبارك الله. المرقده هنايا فقيه بن صالح، السلعة ديال فقيه بن صالح الخوت راه 4600 درهم، 92000. كي داير السوق اليوم اخويا؟ كي داير السوق اليوم اخويا؟ كي داير محسن؟ كاين الثمن ياك؟ بالنسبة للثمن الخوت راه كاين الثمن تبارك الله، وكاين المليح راه 92، 4600 درهم تبارك الله. هاد الخير سنان الحليب، تني تني وسنان الحليب تبارك الله. سير الله يسخر لك اخويا، الله يجيب لكم التيسير. شحال عاطين دابا؟ شحال عاطين اخويا؟ 145 في هاد الجوج، 145. اش دايرين في سنهم اخويا؟ هنايا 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 تبارك الله، اللهم بارك، خيرات تبارك الله. 145 الخوت، 7500 درهم هنايا تبارك الله. 145,000. شحال هاد الخير؟ شحال هذا؟ هذا 49000. هذا الخوت 49 2450 درهم الخوت. 57. المليح تبارك الله الخوت، الله يبارك. خيرات باقي ما بعتيش، باقي ما كسبش. وشحال عطاوك؟ شحال قلت اليوم؟ 1,026,000. اش دايرين في السن هاد الخير؟ انا في الفرادي 130. شحال في الفرادي؟ 130. 130 في هذا اللي هنا. في هذا 130 تبارك الله، 6500 درهم. واللي من اللي ما عطاوكش؟ عطاونا فيه 1,026,000. 1,026,000. هذا عاطينه 130 الخوت. المليح تبارك الله، هما بارك. ها هو هذا الخوت راه 130، 6500 درهم الخوت. اش غيكونوا دايرين في السن؟ ثنايا ياك بجوج نيت. وكي داير السوق اليوم؟ مزيان الحمد لله، السوق مزيان اليوم. الله يرحم الوالدين، كل شيء بخير وعلى خير الحمد لله. بالنسبة للشاري داخل العياديه.